الفيديو ده برعاية قنوات زنقة مقترب للدعاية والإعلان. للتواصل على الرقم أدنى. مالك بتحمر لي كده من قبل؟ يا أخي فضحتنا وشربت عيننا مع حاج يعقوب يا طيب. ده كله عشان شلت صينية المندي وطلعت بيها. عليك الله يا طيب، ما تدخلنا في حاجات زي دي تاني. طيب ما تدور يا منتظر شنو؟ يلا نمشي البيت. منتظر عطية يجي طالع. هو لسه قاعد فوق مع حاج يعقوب، بيكون قاعد يحنك في حاج يعقوب داير يشيل مني قروش. والله أنا محرج منك يا حاج يعقوب. عايز لي 1000 ريال سلفة ورجعوا لك آخر الشهر. أبشر يا عطية، أبشر أبشر. أنت عطية ده مسافر ولا شنو؟ شايف شايل معاه شنطة. باختصار يا الطيب، وما تتنرفز ولا تتعصب علي. عطية ده كلمني قال لي جاي أسكن معاكم. يسكن معانا وين؟ هو غرفتنا كلها قدر بيت الكبريت. الواحد لو داير يتمطى بيطلع برا الغرفة يتمغى ويرجع تاني ينوم. طيب يا ولد عمي، الزول ده قال لي ده ظرف مؤقت وظرف طارئ. حاليا هو عاطل، وقال لي على بال ما يلقى له شغل ويلقى له سكن بيتخارج ويطلع مننا. يا بنجا دايما مورطني معاك يا اخي، ما تنبهني من بدري يا اخي، ما تكلمني. خلاص خلاص يا طيب، الراجل بيركب في العربية، خلاص انا كلمتك يا اخي، خلاص اسكت. ها عطية إن شاء الله مرتاح ورا، ما تكون الصينية دي مضايقاك. لا لا، المحل واسع، يديك العافية يا بنقة. لو صينية المندي دي مضايقاك بننزلها لسه. والله تنزلوا انتوا الاتنين ولا تنزل سنية المندي دي يا اخي، ما ترفع ضغطنا اكتر مما انت رافعه يا بانجا. يا زول لا ننزل ولا الصينية تنزل، أنا كده مرتاح. وعربيتك وين انت يا عطية؟ العربية محتاجة لها عمرة ومحتاجة لها فحص دوري ومحتاجة لها بلاوي كتيرة، فركنتها أحسن. ما تدور يا بانجا، منتظر شنو تاني؟ شوفوا الترابيزة تاكلينها ببلوكتين، التلاجة دي لاحقة حبوبتي كده مالها، وكمان تاكلينها بخشب. شنو يا عطية؟ كسرت التلاجة ولحقتها ومطاها خلاص؟ يا أخي هي أصيلة مكسرة وقاعد على الهبشة، كسرت أنا؟ احنا ما لحقنا نغير هدومنا، انت جاي تكابس في التلاجة. عندك شنو في التلاجة؟ داير شنو منها؟ كنت عطشان فتحت التلاجة دار أشرب موية، جا نط فار من جوا، دار أقتله وقع باب التلاجة وحدث ما حدث. يا اخي الفار ده ساكن سنين في الشقة دي، مالك معاه؟ عايز تقتله ليه؟ ما عندك شغلة بيه يا اخي، خلي الفار في حاله يا اخي. يا عطية تعال اقعد معي بجاي. يا طيب الحجة في شنو؟ تلاجة وقعت يا أخي، أنا لي سنة بقول لك نرميها. والغرفة دي ما فيها سرير ماله؟ دي غرفة الطيب، انت هتنوم معي في غرفتي هناك، في سريرين. والطيب ماله نايم في الواطة؟ قال النوم في الدايمة احسن له ومفيد، النوم الواطة قال مفيد له. الطيب المعفن بيكون موفر حق السرير. يا زول الطيب ده اختاو، لسانه طويل وسليط. عجاب اسمي منه، شكلكم قاعدين تقطعوا فوقي. نجيب اسمك دارين بيه شنو؟ اعمل لنا كوباية شاي معاك. يا بنقة انا قاعد اسخن في المندي، ما في طريقة لكوباية الشاي. الكرفس البطانية دي ده عطية. خلاص خلاص اهدى يا الطيب، ده عطية كان نايم هنا ونسى يطبق البطانية، الراجل دخل نايم جوا، انا لسه بقوم بطبق لك البطانية دي. ايوه يا زينب، في شنو؟ الوتر ده من الجامعة ما دفع قروش السمستر، رسل القروش. كلمي ناس الجامعة يصبروا علينا شهر شهرين والحال يتصلح. السمستر الفات ما دفع، ما بيصبروا علينا ناس الجامعة ديل. خلاص اتصرفي، بيعي غويشة الذهب حقتك دي. يا راجل الغويشة ما بعناه لي مرض ابوك. طيب بيعي موبايلك ده نرتاح من نقتك الكتيرة ومسيخة دي. وانا عندي موبايل زي الحريم، موبايلي ده كان بيحته مواصلات ما بركبني. طيب خليه يمشي يشتغل، يطلع مصاريف الجامعة ويطلع قروش المغلبنا بيها دي. اللي يضيع مستقبله يمشي يشتغل. يا راجل في مشكلة تانية كمان، سيد البيت كله ما مرة جايينا قال داير حق الإيجار، نحن 6 شهور ما دفعنا له. خليه يصبر، أنا ذاتي طاردني من السكن وقاعد مع ناس الطيب وبنقع، والطيب يزيل فوقي كل ساعة. الرسل ما عندي بك شغلة. خلاص بحول لك 500 ريال. 500 ريال؟
تسوي شنو؟ شنو يا عطية؟ صوتك واصل آخر الشارع، مالك زعلان؟ المرة نقتك كتيرة وطلبات ما بتخلص، خلي ادينا الصبر بس. عشان الزبادي حقي منه. الزبادي ده جبته من وين يا عطية؟ لقيته في التلاجة مركون على جنب. جيبه اديني له بسرعة. حاجة حقة الطيب ما تقربها نهاية يا عطية. عشان الزبادي حقي من التلاجة منه. شلته أنا الطيب، مالك زعلان؟ اللي بعرفه أنا أنت ما تشيل حاجة يا بنقة قاعد تستأذن بالأول. أنا كنت سامع إنه الطيب ده صعب، لكن الليلة يا داب اقتنعت. يا زول، إذا أنت ما قربت من حاجة حقته أمورك كلها طيبة. يا زول هوي، أسبوع بالكثير وبكون اتخارجت منكم. أنا عارفك أنت شلت الزبادي، يستحيل يكون ده بنقة الشالو.